أحد أنواع الرعب بالحياة للبني آدم هي الحقيقة أو الإحساس يلي بيطلع صح. فكرة إنه نعرف حقيقة معينة بحياتنا هي بحد ذاتها ممكن توجعنا. اسمها حقيقة لأنها بتوجع وممكن تفرح، بس إنك أنت تعرف شي حسيت فيه ويطلع صح، هون بتنصدم. هاي ما بتجي عن عبس بالحياة. في ناس بيقولوا لك لا، نحن ما بدنا نعرف الحقيقة، يعني على مبدأ عم نشتري راحة بالنا. بس لا، نحن أوقات بحاجة نعرف الحقيقة لو انوجعنا، بس لازم نعرفها، لأنه الوجع مثل ما قالوا بيعلم، ونحن بحاجة لنتعلم بأوقات محددة بحياتنا. فإحساسنا صح لحتى يثبت العكس. سلامتكم.